Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بخير أنتم وكل من تعزون. إذن مرحبا بكم في قناة الواح سيغما. Soyez la bienvenue dans notre chaîne الواح سيغما. Je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد فرح ومسرور لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن بدأنا في هذا الكتاب الذي هو Panorama en mathématiques deuxième année collégiale. إذن وصلنا إلى الصفحة. Donc dans la page 80, on a l'exercice 11 qui dit vrai ou faux. يعني تقول لك répondez par vrai ou faux. جاوب صحيح أو خطأ. Tout triangle possède un axe de symétrie. واش هاد l'expression là de la phrase il est vrai ou faux. Un triangle isocèle admet deux axes de symétrie. Il y a certains triangles rectangles qui ont un axe de symétrie وهكذا. إذا مجموعة من العبارات بغيتو توقفوا الفيديو حاولوا تكتبوا فغي فوق حتى تشوفوا تأكدوا ديك الساعة نشوفوا كيفاش جاوبنا. إذا أنت بغيت تكتب في الدفتر ديالك l'exercice 11 je réponds par vrai ou faux. Tout triangle possède un axe de symétrie. إذا قال لك واش كل يعني المثلثات عندها محور ديال التماثل. فو لان كاين سميتو المثلثات اللي ما عندهاش محور ديال التماثل. ان تريونغل ايزوسيل ادمي deux axes de symétrie. اشنو هو تريونغل ايزوسيل؟ تريونغل ايزوسيل هو مثلث متساوي الساقين، تيتسمى متساوي الساقين ادمي deux axes de symétrie. التريونغل ايزوسيل عنده ان اكس دو سيميتري فقط. امتى تيكون عنده اكثر من اكس دو سيميتري؟ ملي يكون عنده كاع تيتسمى واخا هذيك الحاله اكس سبيسيال، ملي تيكون عنده الاضلاع كلهم بثلاثه متساويين تسمى ديك الساعه ماشي ايزوسيل تنسميو ايكويلاتيرال. اذا عندنا ان تريونغل ايزوسيل ادمي دو اكس دو سيميتري فو. هنا عندنا كتبين لينا il y a certains triangles rectangles. شوف تريونغل rectangle هي قال لك كاينين بعض المثلثات اللي ما تيتسميوهم اللي عندهم ضلع قائم الزاويه كيو ان اكس دو سيميتري. بغيت تكتبوا فغي كاينين يعني تيكون قائم الزاويه مثلث قائم الزاويه عنده تيكون اكس دو سيميتري في الوسط تيكون تيمر من هذيك الزاويه نيت بالضبط اللي هي 90 درجه تيكون تعطينا 45 درجه. ثم ان تريونغل ايكويلاتيرال ا اكزاكتومون 3 اكس دو سيميتري فغي. اذا يعني مثلث متساوي الاضلاع عنده ثلاثه ديال لي زاكس دو سيميتري فغي. ان دومي سيركل بوسيد يعني نصف دائره بوسيد ان اكس دو اكس دو سيميتري فوق. دومي سيركل يعني نصف دائره عنده اكس واحد دو سيميتري. ان نونغل ادمي توجور ان اكس دو سيميتري فغي. اذا غادي ننتقلوا للتمرين 12. غادي نشوفوا كيفاش التمرين 12 قال لك ريكوبيي يعني نقول بوي كونستروير لو سيميتريك دو ادمين يعني ديال لي بوين ا دي ام اي ان اللي عطاوكم في واحد لا فيغور كاينه الفوق. إذا بارابور على droite دي دون شاكان دي دو كا عندنا جوج الحالات غادي نوريهم كيفاش غادي تجاوبوا نتوما. إذا بغيت تكتب نتا l'exercice 12 je recopie et puis je construis le symétrique de admin يعني des points A D M I N par rapport à la droite D dans chacun des deux cas. عندي في الحالة الثانية. إذا الحالة الأولى انتبهوا الحالة الأولى عطاونا فقط هذا الشكل هذا وهنا عطينا محور ديال التماثل لاكس دو سيميتري اللي سماوهما دلتا. اذا عندنا شحال من بوين؟ عندنا 5 ديال لي بوين. انت بغيتي ترسم المماثل ديال هذاك الشكل في الجهه الاخرى من محور ديال التماثل. تتبدا بنقطه بنقطه تتشوف المسافه. اما ديرهم على حساب المربعات، الا درتي رسمتيه مثلا شي كتاب فيه المربعات تديروا بهذا الشكل ديال المربعات تتحسب شحال هاد النقطه تتبتعد عن لاكس دو سيميتري. فهمتي لا ديستونس اونتر دي اي مثلا هاد لاكس دو سيميتري دو كارو بغيت تكتب هنا دير دو كارو دير بوين. كذلك بالنسبه لام تشوف شحال من كارو تلقى 1 2 3 4 تدير 1 2 3 4 وتدير واحد لي بوين. ملي تكمل دوك لي بوين كلهم تدير تتصل بيناتهم وتولي عندك الشكل هكا. الا ما عند سميتو ما عندكش الكتاب فيه مربعات تتعتمد ليكار سميتو اش يسميوه المثلث القائم الزاويه وتستعمل به سميتو هذاك تسميوه حنا المثلث داك اللي فيه قائم الزاويه. تدير المثلث هنا تيكون قائم الزاويه مع هذه وتتصل هذا الخط هنا وتتحسب المسافه بين دي ولاكس وتشوف الجهه الاخرى نفس المسافه وتعطيك النقطه الاولى النقطه الثانيه حتى تتكمل النقاط اللي عندك. اذا عندنا 5 نقاط هذه في الحاله الاولى.
اذا تلاحظوا بانه هذا الشكل بعيد على لاكس دو سيميتري. لا il y a une distance entre cette figure et l'axe de symétrie. انا لو دوزيام كا بيكون العكس، بيكون لاصقه، فهمتي؟ اذا هاد لي بوين كلهم، هاد لي بوين اللي هنا كل بوين عنده السيميتريك ديالو في الجهه الاخرى. اذا هنا في الكا دوزيام كا كاينين دي بوين qui ont leur symétrique et dans l'axe de symétrie parce qu'ils appartiennent à l'axe de symétrie. هاد النقط مثلا دي عطاونا قبل ما نرسم هاد الشكل اللي درتو انا بالاحمر، هذا هو لو سيميتريك ديال هاد الشكل هذا. اذا هاد لا فيغور عندها 5 ديال لي بوين، كاينين 3 خارجين كي نابارتيان با على دغوات دلتا، وكاينين جوج في لا دغوات دلتا اللي هما دي و اي. اذا هاد الدي و اي لو سيميتريك ديالهم هما نفسهم. اذا السيميتريك ديال واحد النقطه تنتمي للمحور ديال التماثل هي نفسها. اذا عندنا دي هو لو سيميتريك ديال دي، و اي السيميتريك ديالو هو اي. اذا هذا الا درتي لا فيغور واحد تختار فيه مثلا مربعات، بتحسب انت مثلا هذا لو بوين ام شحال بعيده على لا دغوات دلتا، بعيده على بجوج المربعات، تمشي للجهه الاخرى بجوج مربعات، ويكون هذاك الشيء متعامد، ما يكونش يكون في نفس الخط. اذا تدير نقطه هنا ام، ثم تنتقل للجهه الاخرى كذلك، تتشوف هذه النقطه مثلا شحال بعيده على الخط ديال التماثل ولا لاكس دو سيميتري، تتحسب 1 2 3 4 5 6 داكشي اللي درتي انت، وتديرو الجهه الاخرى. هنا 6 ديال المربع 6 كارو، بدير الجهه الاخرى 6 كارو، وتنزل النقطه الاخرى تتحسب شحال من كارو عندك 1 2 3 4. اذا تديرو في الجهه الاخرى وتتصل النقاط في ما بينها، وتتحصل على الشكل اللي عطاوك. وهذا هو الجواب ديال التمرين 12. اتمنى ان تكونوا قد استفدتم. حاولوا ان تجيبوا لانفسكم على التمرين، راجعوه وانشروه مع زملائكم، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.